بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد إخواني الكرام، فأتحييكم بتحية أهل الإسلام، وتحية أهل الإسلام السلام، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، سائلا المولى جل جلاله أن يرزقنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. نعم إخواني الكرام، ويشرفني أن أتقدم إليكم في طرح هذا أو في محاضرته هذه بشرح لهذه الألفية، والتي سميتها الألفية في علوم الرقية الشرعية. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقني لإكمال نظمها، وأن يجعلها بداية للمبتدئ ونهاية للمقتصد، بداية للمبتدئ ونهاية للمقتصد، وأنوي فيها بحول الله تعالى أن أجمع فيها معالم الرقية الشرعية التي يصطلح عليها يعني أهل العلم أو الرقاة البحاث بحول الله رب العالمين. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقني لذلك. فقلت: وهي قراءة القرآن ودعاء ربنا الرحمن، ثم النفخ على الموضع لألم من جسد مصدع، وهي علاج شائع في بلد العرب والإسلام قابع. فرق نفسك يا أخي، وذا فعله النبي، وقول ابن الأثير الورع عرفها بحد جامع. وهي العوذة التي يرقى بها صاحب الآفة من حمى والصرع وغير ذلك من الآفات من مهالك. والرقية حقا تشرع، وما هو شفاء حق مقنع. وما هو شفاء أي وننزل من القرآن ما هو شفاء حق مقنع. والنبي لنفسه رقى لما لفراش قد أوى بجمع كفيه ثم ينفث. وللإخلاص والمعوذتين تثلث، ثم المسح من جسد ما استطاعا، ومن وجه ورأس ارتفاعا. ولما تعوذ النبي من جاني وعين حاسد الإنسان، نزلت قل أعوذ تقرأ على من يرقى فيبرأ. وجبريل قد رقى النبي ببسم الله يبريك اجتبي، وبالرقية النبي قد أذن واسترقوا لها خذها ولا تلن. ولحديث من نزل منزلا قال أعوذ بكلمات عز وعلا من شر كل ما خلق، بذا محفوظ من رب الفلق. وقول النبي رقاكم علي تعرض، وما فيها خلاف منها يرفض. فمن استطاع منكم أن يكون نافعا فلينفع وكن بذاك سامعا. والرقية لها بالشرع الضابط، ألا تكون شركا للأعمال محبط، وألا تكون من سحر مقتبس على العوام لبسوه فالتبس. واحذر من رقية الكاهن والعراف، وشرهم باد بلا اختلاف. ثم الرقية بكلام يفهم من قرآن أو دعاء يعلم. أما الرقى المجهولة المعاني فاحذر منها بلا تواني. لما قد من شرك تبطن، أو ما ليس منه الشرع يأذن. والراقي قد تصيبه الفتن، والمال أول تلك المحن، أو بالنساء بهن يختلي، وقد يراهن في وضع مخجل. والشهرة بالراق قاهرة، والإعلام ينتقي معاثره. وشر إبليس به استبانا لما بجن استعان أي ننهى عن الاستعانة بالجن. ثم الضرب المفرط بالرجل على المريض يضغط، أو بالكهرباء يصعق، أو للمريض يخنق. وأصل ذا درس للتوفيق، وكريم ناظم ذا التدقيق. وبالختم صلى الله على النبي ومن والاهم. نعم إخواني الكرام، والرقية وهي قراءة القرآن ودعاء ربنا الرحمن، ثم النفخ على الموضع
لألم من جسد مصدع، فقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم النفخ في أثناء الرقية، وكما سقنا هذا الحديث إن شاء الله تعالى وسوف نبين ذلك. قلنا وهي علاج شائع في بلد العرب والإسلام قابع، فانتشرت الرقية وهي خاصة في بلدان في البلاد الإسلامية، والناس كلهم يعرفون ويسمعون عن الرقى والعلاج. فرقي نفسك يا أخي، وذا فعله النبي. فالأصل أن الإنسان يرقي نفسه، والنبي صلى الله عليه وسلم رقى نفسه. ثم نشرع وندخل إن شاء الله تعالى في تعريف الرقية، واخترت في ذلك قول ابن الأثير لأنه جاء تعريفا جامعا ومانعا. فقلت وقول ابن الأثير الورعي، فابن الأثير هذا العالم الرباني المعروف، وصفته بالورع، والورع هو الجبن في لغة، هو الجبن لغة، وسمي الورع ورعا لأنه يجبن عن الإقدام عن معصية الله. ومنه قول الشاعر: تالله للنوم وبيض دمج، أهون من ليل قلاص تمعج، محارم ليل لهن بهرج، حين ينام الورع المحرج، أي الجبان المضيق عليه. فهذا الورع لأنه يجبن عن الإقدام عن معصية الله. عرفها بحد جامع، والحد والتعريف واحد، والحد أن يكون هذا جامعا مانعا، وهي العوذة التي يرقى. فالرقية هي العوذة التي يرقى بها صاحب الآفة من حمى والصرع وغير ذلك من الآفات من مهالك، فهي العوذة. والعوذ هو الالتجاء إلى الشيء لطلب دفع الضر. فالعوذ إنما يكون من أجل دفع المكروه، وهو من الاستعاذة، والاستعاذة هي عبادة قلبية لا يجوز صرفها لغير الله سبحانه وتعالى، لا يجوز صرفها لغير الله سبحانه وتعالى، بل يجب علينا أن نصرفها لله. والرقية هي عبارة عن عوذة، أي أننا نلتجئ إلى الله سبحانه وتعالى وندعوه ونتضرع إليه كي يرفع هذا الضر الذي ألم، سواء بالذي يرقي نفسه أو الراقي الذي يرقي غيره. نعم، فالعوذ يكون لدفع الضر ولدفع المكروه، أما اللوذ فيكون لجلب الخير. ومنه قول المتنبي: يا من أعوذ به مما أحاذره، وألوذ به فيما أؤمله، لا يجبر الناس عظما أنت كاسره، ولا يهيضون عظما أنت جابره. نعم. ومنه الاستعاذة، ومنه قولك أيها الراقي: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كما أنني أرغبك في الاستعاذة، وخاصة أثناء علاجاتك، وخاصة في حالاتك عليك أن تكثر في جلستك من ترديد الاستعاذة. الاستعاذة هي طلب العوذ، والاستعاذة في لغة العرب هي الاستجارة والتحيز إلى الشيء على معنى الامتناع به من المكروه. يقال عذت بفلان واستعذت به، أي لجأت إليه وهو عياذي. وأصل أعوذ على وزن أفعل، نقلت الضمة إلى العين لاستثقالها على الواو فسكنت فصارت أعوذ. إذن فأنت إذا قلت أعوذ أي ألتجئ وأستجير وألتجئ إلى الله سبحانه وتعالى كي يدفع عني ضر الشيطان وكيد الشيطان. وأنت أيها الراقي إذا شرعت في رقية الشخص في جلستك كأنك تستجير وتدعو الله سبحانه وتعالى كي يرفع عن هذا المصاب هذا الضر وهذا الداء، ويكشف عنه هذا المرض، فهو سبحانه وحده القادر على ذلك، وهو وحده سبحانه وتعالى الذي يجير من استجار به ويعيذ من استعاذ به. نعم، من الشرور، وهذا الشر سواء كان مرضا أو كيد الشيطان
أو أي مكروه. فالله سبحانه وتعالى هو خير الحافظين، هو خير الحافظين وهو أكرم الأكرمين. نعم إخواني الكرام، وأصل أعوذ على وزن أفعل. نعم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فأنت تستعيذ بالله سبحانه وتعالى، لأن الاستعاذة هي عبادة، والعبادة لا يجوز صرفها لغير الله سبحانه وتعالى. فلا يجوز لك أن تستعيذ يعني بشيطان أو بحرز أو بغير ذلك من الأمور المحرمة، بل يجب عليك أن تستعيذ بالله سبحانه وتعالى، كما يجب عليك أيها الراقي أن ترقي الرقية الشرعية، وأن تلتجئ وتتضرع إلى الله سبحانه وتعالى كي يتقبل منك، بل وتتبرأ من حولك وقوتك، وترسخ في ذهن المصاب أو من تعالجه أن الشفاء إنما هو بيد الله سبحانه وتعالى، وتردد كذلك إن شئت قول الله سبحانه وتعالى: وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. نعم، فلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فأنت تلتجئ إلى الله سبحانه وتعالى، فلا شافي إلا الله، ولا مبطل الأسحار إلا الله سبحانه وتعالى. نعم، وتقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فأنت تستعيذ بالله من هذا الشيطان الذي لا تراه، ولكن الله سبحانه وتعالى يراه، ولا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم، يعلم ويرى دبيب النملة السوداء في ليلة ظلماء فوق صخرة صماء لمساء، لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. نعم، والشيطان واحد الشياطين على التكسير، والنون أصلية لأنه من شطن إذا بعد عن الخير، وشطنت داره أي بعدت. قال الشاعر: نأت بسعاد عنك نوى شطون، فبانت والفؤاد بها رهين. وبئر شطون أي بعيدة القعر، والشطن الحبل، وسمي به لبعد طرفيه وامتداده. ومنه سمي الشيطان شيطانا لبعده عن الحق وتمرده، وذلك أن كل عات متمرد من الجن والإنس والدواب يسمى شيطان. ومنه قول الشاعر وهو جرير: أيام يدعونني الشيطان من غزل، وهن يهوينني إذ كنت شيطانا. والكلب الأسود شيطان، فكل مخالف لجنسه من الإنس والشياطين والحيوانات يسمى شيطانا. وقيل إن الشيطان مأخوذ من شاط يشيط إذا هلك، فالنون زائدة، وشاط إذا احترق. وشيدت اللحم إذا دخنته ولم تنضجه، واشتاط الرجل إذا احتد غضبا. وناقة مشياط التي يطير فيها السمن، واشتاط إذا هلك. قال الأعشى: قد نخضب العير من مكنون فائله، وقد يشيط على أرماحنا البطل. والفائل وهو عرق في الفخذين يكون في الورك. نعم أي يهلك. ويرد على هذه الفرقة بما قاله سيبويه، حكى أن العرب تقول: تشيطن فلان إذا فعل أفعال الشياطين، فهذا بين أنه تفعيل من شطن، ولو كان من شاط لقالوا تشيط. ويرد عليهم ببيت أمية بن أبي الصلت. يقول الشاعر عن نبي الله سليمان بن داود عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم: أيما شاطن عصاه عكاه ورماه في السجن والأغلال. يخبر عن نبي الله سليمان بن داود عليه السلام، ويقول يعني أيما شاطن، أيما أحد تمرد عنه وتمرد عن تعاليمه وعن قوانينه وعن أوامره وعصاه، فإنه سوف عصاه عكاه أي قيده، وبعد ذلك رماه في السجن والأغلال، وبعد ذلك أن يرميه في السجن. نعم، هذا هو معنى الشيطان. والرجيم هو المبعد من الخير المهان، وأصل الرجم الرمي بالحجارة، وقد رجمته أرجمه فهو رجيم ومرجوم. والرجم القتل واللعن والطرد والشتم. وقيل هذا كله في قوله تعالى: لئن لم تنتهي يا نوح لتكونن من المرجومين، أي لتكونن من المقتولين، أي ولتكونن من الملعونين، أي ولتكونن من المطرودين والمشتومين. وقول أبي إبراهيم: لئن لم تنتهي لأرجمنك. أما إبليس
فمشتق من أبلس إذا قنط أن يئس من رحمة الله، وأبلس إذا ندم ولم يستطع من الندم أن ينطق. وإبليس كان اسمه الحارث، ومعنى الحارث العابد، واسمه بالسريانية عزازيل، ومعناها الحارث، والحارث هو العابد. لكنه لما عصى ربه واستكبر وحسد أبانا آدم عليه السلام، لما إبليس حسد أبانا آدم تحول اسمه من الحارث والعابد إلى إبليس الشيطان الرجيم. فقال قال بعض العلماء الشناقطة وهو محمد الحسن، يقال أبلس إذا ما يئس ولم يطق من ندم أن ينبس، وقيل بل معناه أبلس الفتى أن بطأت حجته فسكت، وأبلس الرسم إذا تغير عن حاله أنشد بعض الشعراء يا صاحي هل تعرف رسما أكريسا؟ قال نعم أعرفه وأبلس. ووردت يوم خميس الأخماس وفي الوجوه صفرة وإبلاس، وكان يدعى حارثا فغير سماه أن عن السجود استكبر، عصيان ربي هذه عقباه فليتب العبد إلى مولاه من كل ما فعل أو ما قد لفظ، إن السعيد من بغيره اتعظ. نعم أخي الكريم، فبعد أن سمعت شرح الاستعاذة فأنا قد أعدت نظمها بحول الله رب العالمين، أعدت نظم هذا الشرح حتى يسهل حفظه واستدراكه. فقلت الاستعاذة ليست بآي متبع والإجماع عن ذاك اجتمع، فالاستعاذة بإجماع أهل العلم ليست بآية، فالاستعاذة ليست بآي متبع والإجماع عن ذاك اجتمع. والاستعاذة عند العرب لما تنطق الاستجارة والتحيز من شيء يوبق لقادر من ضر يمنع، فيحميك من شر فيه بلقع. وأعوذ على وزن أفعل أضحت أعوذ كي بالنطق تسهل، وأعوذ على وزن أفعل أضحت أعوذ كي بالنطق تسهل. والاستعاذة عبادة قلبية وهي لله دون غيره حتمية، وهي التجاؤك لله لدفع الضر من شيطان وغيره من أهل المكر، فإن كانت لدفع الضر ذاك عوذا، أما لجلب الخير فذاك لوذا. والشيطان لما من خير يبعد، والشطن البعد البعيد المبعد، فكل متمرد عات بلا نكران من جن أو إنسان أو حيوان، أو كان لجنسه دوما مخالف، فذاك شيطان للحق جانف. وقيل شيطان من شاط احترق، واشتاط إذا بهلاك يرتفق، والحق عن ذا القول مبعد، وتشيطن لسيبويه فيه مقصد، وأي مشاطن عصاه رماه في السجن بعدما عكاه. نعم إخواني الكرام، فهذا هو مجمل القول عن الاستعاذة والعوذ. فالرقية هي العوذة، والعوذة لابد أن تكون شرعية، ولابد أن تكون التجاء لله سبحانه وتعالى، التي يرقى بها صاحب الآفة تندرج تحت الآفة الأمراض العضوية والأمراض الروحية إن صح التعبير، مثل المس والعين والسحر والحسد وغير ذلك من حمى، والصرع كذلك. والصرع صرعان كما سنبينه إن شاء الله تعالى، صرع أخلاط وصرع الأرواح، وهذا كما بينه ابن القيم الجوزية وغيره من العلماء، ونحن الذي نقصده هنا صرع الأرواح، وسوف نتكلم إن شاء الله تعالى عن علاماته وأعراضه وغير ذلك من الآفات من مهالك. نعم، والرقية حقا تشرع، وما هو شفاء حق مقنع، لأن الرقية حقا هي مشروعة، بل هي الدواء الإلهي والعلاج الرباني. يقول سبحانه وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. نعم، والنبي لنفسه رقى. وقد قال الإمام الخطابي عليه رحمة الله وكان عليه الصلاة والسلام
قد رقى ورقي وأمر بها وأجازها، فإذا كانت بالقرآن وأسماء الله فهي مباحة أو مأمور بها، وإنما جاءت الكراهة والمنع فيما كان منها بغير لسان العرب، فإنه ربما كان كفرا أو قولا يدخله في الشرك. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه تجدوه غفورا رحيما، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أسأل دموع العين عن سر البكاء، وعن الأماني والمعاني، عن معنى الوفاء، وعن الرضا بالله إن حل القضاء، وعن الفؤاد محلقا كالطير في جو السماء.